السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد من لا سيري ديال انيسياسيون مايكروسوفت اكسل. في هذه الحلقة غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع الاكسل بواحد الطريقة اللي تسهل لنا الخدمة، ما تخليناش نشوفوا اكسل كيتبلونطا اللي تصعب علينا الخدمة. هاد الطرق اللي غادي تشوفوا سيرتو غادي ينفعونا الا كانوا عندنا دي فيشي اللي كبارين بزاف فيهم لي دوني بزاف. على ود هادشي اكسل مايكروسوفت اكسل دايرين واحد لوبسيون ديال لي كالكول، سواء كالكول مانيوال سواء اوتوماتيك، سواء على حسب لو شوا ديالك. كاين تقريبا شي 4 لي زوبسيون بحال هكاك. غادي نشوفهم كاملين ونشوف كيفاش نتعاملوا معاهم. هنا اول وحده شفناها ولا باغ ديفو كتكون اكتيفي في الاكسل هي لوبسيون ديال الكالكول اوتوماتيك. فاش كدير فورمول كدير اونطري كتجليسي، الحياه زوينه حتى لهنا مزيان. فيشي صغير تقدر دير كالكول ما عندكش مشكل. كالكول اوتوماتيك باردون. سيبوزون عندنا واحد بزاف لي فورمول في بزاف لي شون في واحد مثلا مليون ديال لي لين. الا مشيت درتي كالكول اوتوماتيك شاك فوا درتي شي ميزاجور في شي شون، غادي يبقى يكالكول لك بزاف. يعني شاك موديف، كل موديف درتيها غادي يبقى يكالكول لك بزاف، اللي هي شي حاجه ماشي مزيانه. هادشي علاش الفوميو نخدمو بكالكول مانويل. كيفاش كنديروا له؟ كنمشيو لهاد لونغلي فورمول، اوبسيون دو كالكول، كدير مانويل. يجينا مثلا هاد الشون فيه كيشد الايدي وكيزيدوا العشرة. هادي ما عندها حتى شي معنى هاد لا فورمول، مي درتها غير باش نفهمو. الا درنا 10 زائد ايدي اللي هو واحد، خصو يبقى يجليسي ديما 10 زائد ايدي. هنا واحد، هنا واحد 10 11، هنا 12 كيف ما كتشوفوا هنا. الا جليسينا هاد الفورمول في المود مانويل كيف ما كتشوفوا كيدوبليكي ليا لا فالور اللي عندي في السيلول الاولى على كاع لي سيلول. هاد الحساب ماشي صحيح، يعني باقي ما كيكالكولي حتى شي حاجه. الفورمول راه كاينه هنايا كيف ما كتشوفوا، مي ما مسوباش. باش نحسبوها كنديروا يا اما اوتوماتيك يا اما نعاود نديرو مانويل نكليسيو، اما كنمشيو نقول ليه كالكولي غير الفوي لي اكتيف على حسب لا سيتوياسيون. سينو الا كان عندك بزاف لي فوي وفيهم بزاف لي فورمول ما كاينلاش دير اوتوماتيك، حيت غادي يبقى يكالكولي كلشي. الوغ كو il vaut mieux تكالكولي غير لا فوي لي اكتيف. هادي احسن سوليسيون على حسب لا سيتوياسيون ديالك. الا درنا هنايا فوي لي اكتيف هي فوي 1، كنشوفوا الكالكول دازت. نعاودو هنايا، اما نقول ليه الكلاسور كامل. كلاسور كامل يعني كاع لي فوي اللي كاينين هنايا غادي يدير الكالكول. دير واحد ليكزامبل، كوبيو هذا كيف ما هو نحطو هنايا. دونك هادي 11 الا قلنا ليه الكلاسور كامل اللي هو هذا، هنا تكالكولات وهنا تكالكولات. كيبقى على حسب لو كا اللي انت خدام فيه، واش عندك كاع لي فوي فوليمينو، واش عندك الكلاسور كامل، واش عندك. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء. باردون، واحد المساله اخرى باقي ما قلتهاش لكم، حتى هي مهمه. الا كان عندك فيشي فوليمينو وكان عندك بزاف لي فورمول، il vaut mieux تنقص لا ميزون فورم، حيت لا ميزون فورم حتى هي كتاخذ وقت باش كتكالكولا. كل ما كانت كثيره بزاف كل ما كتقلك الفيشي بزاف. سيرتو الميزون فورم كونديسيونال، حيت فيها لي كونديسيون لي تيست، كيبقى يتيستي هذه واش كبيره على حسب لي تيست اللي عندك. لي كولور سميتو لا ميزون فورم اون جينيرال. الاحسن الا كان عندك بزاف لي كالكول كتنقص الميزون فورم وكتبع لي زيتاب اللي قلنا ديال الكالكول مانويال، وكتخدم وانت بالك مرتاح وما كتكونش ما كيتبلونطاش ليكسل. هادشي اللي كاين، ما غاديش نطول لكم بزاف. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا جيم، بارطاجيو لا فيديو. اللي عنده شي كاستيون خليها في لي كومونتير. وميرسي بوكو. سي يو.